تتويج بالكأس. والله العظيم، والله كان جاي الولاد هذوما يلعبوا sans pression، لقيت ال basket اللي يعديوه. pression كبيرة على الاخر من الجمهور، خاطر الجمهور ما قصرش معنا عام كامل ورانا في الخساره، في الربح، يدز يجي. الجمعة اللي فاتت تخسر، نهار السبت تخسر، عباد تحكي نهار الاحد على التيكيت على الماتش هذايا. تحس الاولاد ياسر pression، تلعب في جمعية كبيرة كما l'Étoile، تلعب حاطين objectif من اول عام trois doublés، trois titres، هزينا زوز. مهبول كان تروح وتخلي هذوما يجيو كيكا في الماتش، في l'entraînement، في الشارع. صحيح خساره، خسارة توجع. match championnat ماك ترى المستوى، ثلاثة ماتشات مع Club Africain، معناتها sur le plan physique واحد تسمى épuisement، ماتشات haut niveau، match prolongation، ما قصرش الاتحاد المونستيري، ترى الجمهور ما قصرش. ان شاء الله فرصة جاية الاتحاد المونستيري. مبروك على النادي الافريقي التتويج يمكن رقم 8 في تاريخه، مبروك المكرم بن رمضان تتويج رقم 15 في تاريخه. شكرا مكرم، مبروك.